ما لقيتيش كاع مع من تتزوجي، ديتيه مروكي، غدوه ولادك يوليو يعايروهم برا يقولوا لهم وليد المروكي. من وقتاش مغربي ولات معيوره ولات سبه ولات؟ ربي يهديكم، والله كثرتوا شوية من التعليقات هذه الايام على جال جلد منفوخ. السلام عليكم خويا العزيز. والكره دايرة حال هاد الايامات، الكره دايرة الفتنة واصله بزاف لواحد خويا. حنا كنقولوا بعدا مغربي مروكي، اللغة ديال المستعمره ماشي ديال العرب عندنا ولا ديال الامازيغ عندنا. حنا تنقولوا مغربي. المغرب الحمد لله انا مفتخر كانني مغربي، المغرب في العالمية. مروكي عندك معيوره نتايا، اما من ناحية الاولاد ترى تزادوا وكبروا صاحبي. وترى واحد تزوج تا ماك مسطي ولا مالك؟ واش مسطي؟ واش اثرت فيك الكره؟ وانت normalement صاحبي راه خاصك تراجع شوية. انا بعدا غنقول لك واحد القضية، انا راه مجوج بحفيده الشهداء وهي مجوجه بحفيد شخص اللي ساعد الشهداء، خلى حياته. شتي ماشي خلى حياته على جال قضية كان كيامن بها، ماشي داخل انترنت ومدوز الوقت الماروك. مخلي انا نعرف رجال الجزائريين تاع الصح بوشلاغم. الله يعمرها دار رجال، ما يدخلش commentaire يهضر مع مرا وي s'adresse directement à une femme. والله العظيم كي نروح للجزائر انايا يطبطبوا علينا جار ولا حاجة، يقول لي نقول شكون، يقول لي عقبي لي الراجل ما يهضرش معايا، ما يبعدليش معايا. الاخوة ديال الزوجة عندي رجال بمعنى الكلمة، وناس محترمين بزاف وناس طيبين بزاف وكرامة بزاف. اللي عنده message يبعثه له اللي هو ما يهضرش معايا انا. ما خويا شوف تراني انا شنو ما هو وتراني الدم مروكي وفرحان انني مروكي والحمد لله انني مروكي والحمد لله ونفتخر انني مجوج جزائرية. صافي. السلام خويا.